ليس ساعات من ساعات الله إلا يعرض على العبد يوم القيامة جان علماء إسلامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا في جالتمتوتا ورين تيك توك جرتني بقى جراتني سنين جتا علماء إسلامه والنجان ساعان دقيقة احرص على الدقائق جان علماء إسلامه بولو لدقيقة كان كدرت قبل الساعات ساعان سدفون درت وتو ساعات فجدمن درتي دقيقة كيف فجدمي جان مالي بسبب نيسا جنان ساعان تكلين انتاني وياك ياما قبري تشرف دمتو مالي أكنا يجونا كم دقيقة تكو تكون وياك ياما بكت فت وان الرفت وان الرد صود ليدو سر دبري قافة موتيسا يجو دقيقة كان كيقوتو نما مسد نما متو جرتمو مو شريك شناغو جرتمو مو فولو فسر نما رفس جرتمو دقيقة كان كي ساعان تنتي ويان كان كي هلكان كان كي مال كيسا سر عدو مجرا يتيف قافتيني بيتا أسمانو دقيقة كيسن رب بولو لارهان سنين جاي إن شاء الله بلسخي جغان ما جتفي أستاذ را الله أكبر تيتا نبيرو وني تدانو يبلديسو تاتما لينا نتانا بلديسو ننتو خان موجيرو لكان جان دقارب دي أمتا وني جايوان كان وجيرو لكان أيه ساعة سنين فجدما